الأدب هو من المقاييس اللي بيتقاس بيها تفكير الناس ومستوى ثقافتهم، وفي نفس الوقت عاداتهم وتقاليدهم وأحوالهم الاجتماعية. يعني هو بيبين الحاجات دي. وقصتنا النهاردة فيها جانب سحري صغير، لكن الفكرة بتاعتها هي إننا هنتعرف على المصريين القدماء أكتر، ونعرف كانوا بيحلوا مشاكلهم إزاي وبيفكروا إزاي، وهل حياتهم شبه الحياة اللي احنا عايشينها دلوقتي ولا لأ. القصة هنا تتكلم عن الحب مع اختلاف الطبقات الاجتماعية، وإن البطل فقير والبطلة غنية. وممكن تكون أول مرة تكتب فيها الفكرة دي أساسا، لأن هي مكتوبة على بردية اسمها هارس، ولو درسنا النص ده كويس هنلاقيه تقريبا دولة حديثة من الأسرة 19 القرن ال13 قبل الميلاد. فممكن تكون دي فعلا أول مرة جت فيها الحب مع فكرة اختلاف الطبقات الاجتماعية. يعني هي فكرة جديدة جت مع الانفتاح اللي حصل على مصر مع عصر الدولة الحديثة. ممكن تكون كانت قصة واقعية أصلا والكاتب حطها زي ما هي، أو حط عليها شوية حبشتكنات وغير فيها حاجات وحطها. المقصود في النهاية إن ممكن تكون دي قصة أصلا حقيقية وحصلت في الحقيقة. المهم خلونا نبدأ في القصة. بيقول لكم: كان يا مكان يا سعد يا إكرام، ما يحلى الكلام إلا بذكر النبي عليه الصلاة والسلام. بيقول لك كان في ملك مصري ما عندوش ولا ولد ذكر، ومهما حاول هو ومراته كل مرة ما عرفوش يجيبوا ذكر يورث الحكم منه. فقام جاب مراته في مرة وقعدوا يتوسلوا للمعبودات إنهم يرزقوهم بوريث للعرش ذكر. وفعلا المعبودات استجابوا لدعواتهم ورزقوهم بالولد ده اللي هم كانوا عايزينه. وفي يوم ولادته الناس كلها كانوا متجمعين حوالين المولود، وسمعوا المعبودة حتحور وهي بتقسم له الرزق وبتقول له قدره، وعرفوا انه هيموت بسبب تمساح او حية او كلب. وساعتها طلعوا على طول على الملك وحكوله على مصير الأمير، وإنه لازم هيموت على إيد حاجة من التلاتة دول. فقام الملك اتفزع طبعا وفضل محافظ على الولد من أي حاجة وكل حاجة ممكن تأذيه. ما تروحش هنا عشان ممكن يحصل لك كذا، ما تلعبش مع أصحابك لحسن كلب يعضك، لحسن حية تطلع لك، لحسن مش عارفة مين كده. فضل مخنق عليه عشان خايف لا يحصل له حاجة، لدرجة إنه فضل معيشه في بيت حجري في الصحراء. المهم مع مرور الوقت الواد كبر وزهق من جو الخنقة والخدم اللي محاطينه من كل حتة ده، وكان دايما بيفكر ازاي هيطلع من الجو اللي هو عايش فيه ده، لان بالنسبة له هو لو هيموت فهيموت وخلاص ومش هيعرف يعني يخدع ربنا. فقام طلع على السطح يفك شوية كده، ولمح من فوق كائن صغير كده عمال يهز بديله ويلعب في كل حتة. فقام سائل الخادم بتاعه: ايه ده؟ هو الكائن ده اسمه ايه؟ قام قايله: ده كلب. الله، ده حلو قوي، خلاص خلينا نربيه. ففعلا الخادم قام رايح قايل للملك، والملك مرضيش يزعل الامير لانه هو مجرد كلب صغير يعني مش هيعمل له حاجه. ففعلا الامير احتفظ بالكلب وقعد يربيه لحد ما كبر معاه. ومع مرور الوقت مع بعض الامير برضو زهق من القعده والحبسه في البيت، راح باعت رساله لابوه وقام قايل له فيها: مفيش فايده من ان انا افضل قاعد هنا، سيبني اروح اشوف الدنيا، وكده كده احنا مش هنغلب ربنا يعني ولا قدره. فقام الملك رد عليه وقام قايل له: استغفر الله يا ابني، اكيد يعني احنا بنشعبط في ربنا اساسا، لكن انا خايف عليك لان انت ابني الوحيد. المهم في النهاية الواد غلب أبوه بالكلام، والملك وافق إن هو فعلا يروح يتفسح ويشم الهوا ويسافر الدنيا اللي هو عايزها. وجهز له عربية فيها كل حاجة، واداله كمان خادم يبقى معاه طول الطريق. وتأكدوا إن هما يوصلوا على حدود مصر من ناحية آسيا، وقال له: روح الحتة اللي انت عايزها مش مشكلة. وفضل معاه الخادم والكلب بس، وهي والعربية. وطبعا فضلوا يتمشوا في الصحراء مع العربية بتاعتهم، والخادم اللي معاه فضل يصطاد له احلى حيوانات وقعدوا ياكلوها وهو والكلب بتاعه، وكانوا فرحانين جدا وعاشرهم يومين حلوين. لحد ما بعد كده وصلوا لبيت رئيس النهرين. النهرين او نهارينا دي حتة عبارة عن سوريا والعراق مع بعض، ايام زمان كان اسمها نهارينا او النهرين. المهم البيت بتاع الراجل ده كان ضخم جدا، والبلكونة لوحدها كان ارتفاعها من الارض 64 متر، يعني قد هرم من كورع كده لوحدها لحد بس البلكونة. ولقى في شباب كتيرة واقفين مرصوصين تحت البلكونة عمالين ينطوا ويحاولوا يوصلوا للبلكونة بتاعت قصر الملك. المهم فضل مراقبهم كام يوم على كده، تلاقيهم كل يوم جايين يقعدوا يحاولوا ينطوا ويوصلوا للبلكونة، يعرفوا ما يعرفوش، يوم واخدين بعضهم وماشيين. فقام الأمير اللي هو بطل حكايتنا راح قرب منهم وقعد يتكلم معاهم كده في يوم من الأيام وحاول يتصاحب عليهم. فبعد كده قالوا له: بقى منين الجميل؟ قام قايل لهم: والله انا ابن ضابط مصري، امي ماتت وابويا اتجوز عليها، لكن مرات ابويا اللي هو اتجوزها دي فضلت طول الوقت حنقة عليا وخانقاني ومش طايقاني، وقامت ايه، قعدت تضيق عليا لحد ما سبت البيت ومشيت. فطبعا صعب عليهم وقلبهم اتقطع عليه، وقالوا له: يا حبيبي، وقعدوا بقى ايه يطبطبوا عليه وكده. وكمان هو عارف ان هما ولاد حكام سوريا. فقاموا الشباب واخدينه معاهم البيت هو والخادم بتاعه والكلب، وخلوه ياكل معاهم ويغير هدومه ويستحمى وكل حاجه، يعني كانه قاعد في بيته. وهما بيشربوا الشاي كده بعد الاكل قام سالهم، ويعني
خلى الكلام كده ياخد بعضه، وقام قايل له ايه حكايه القصر ده، وهم اللي كل شويه بيقعدوا ينطوا ناحيه البلكونه. فقالوا له والله يا ابني القصر ده قصر الملك، والملك ما عندوش الا بنت واحده بس، واللي هيوصل للبلكونه الاول هيتجوز الاميره. فقام قايل ياه، بجد هيتجوز الاميره؟ يا ريتها تكون من نصيبي انا. طب انا كمان نفسي اجي معاكم واحاول اسحر رجلي مثلا زيكم واقعد انط كده عشان اوصل للبلكونه. المهم يعني العيال طلعوا جدعين وقالوا له ما تقلقش، احنا كده كده بنروح كل يوم، فتعالى انت معانا بكره مفيش مشكله. وفعلا خدوه معاهم تاني يوم. وهنا الأميرة وهي باصة من البلكونة لمحت حد جديد في وسط ولاد حكام سوريا كده وهم جايين، وفضلت معلقة عينيها على البطل. وبعد كام يوم قعد عمال ينط يطير، يوم يومين تلاتة هوبا قام ايه وصل هو لبلكونتها أول واحد. قامت فرحانة جدا بيه، وقامت شداه من ايديه وماساه جامد. وقام الحراس راحوا يبلغوا أبوها الملك إن في حد وصل للبلكونة فعلا بتاعة الأميرة. فقام لفلهم كده وقام قايل لهم عظيم ممتاز، ابن مين بقى من حكام سوريا اللي طلع ده؟ قاموا قايلين له ده ابن ضابط مصري مرات ابوه طرداه من البيت. فقام شاخط في الحراس بتوعه ازاي يعني هجوز بنتي لواحد مطرود من مصر؟ وقام جاي هو والحراس يمسكوا الواد عشان يبعدوه عن الأميرة. قامت الأميرة ماسكة فيه وقامت حلفت لهم عظيم بيمين لو هوبته ناحيته لا هاكل ولا هشرب وهموت على طول في ثانيتها. المهم كلمتين من هنا على كلمتين من هنا، طب تعالي يا سمو الأميرة، تعالي يا بنتي على جنب. قالت لهم اللي هيجوا يلمسوا ساعة واحدة وهنتحر ومش عايش لكم. فأما ملك نهارينا اللي هو أبوها ده هنا اضطر إن هو يوافق فعلا، لأن هو خايف على بنته إن هي تقتل نفسها. وقام فعلا عامل البطل بطريقة كويسة على إن هو ابنه، وفعلا جوزهم لبعض ووافق بعض. المهم هم اتجوزوا بعض وكانوا سعداء جدا. وفي يوم من الأيام وقف البطل قدام البطلة وقالها استني أحكي لك كل حاجة. فقامت قايله له ماشي احكي. قام حكى لها الحدوته كلها، وان هو ابن ملك مصر، وحكى لها عن اللعنه اللي محطوطه عليه دي، وان هو هيموت على ايد يا تمساح يا حيه يا كلب. المهم رد فعل البطله هنا كان ممتاز الصراحه، يعني الست كانت جدعه جدا معاه وكانت فعلا بتحبه، وما قالتلوش ايه ده انت هتموت بقى وانا لسه صغيره وابويا ملك ومش عارفه مين وانت كدبت عليا والكلام ده. المهم يعني غفرت له كل حاجه، لان هي فعلا طلعت بتحبه وروحها فيه. قامت وقفت جنبه وقعدت تفكر معاه ازاي هينجو من اللعنه دي. وقامت قايله له ايه ده بس انت معاك كلب طول الوقت بيمشي وراك، ما تقتله. اما قايل لها لا انا مستحيل اقتل الكلب اللي ربيته معايا من وانا صغير. فقامت قايله له خلاص ماشي مش مشكله، وانا برضو هفضل مراقباكوا طول الوقت عشان ما يحصلكش حاجه بس. وفضلت فعلا معاه طول الوقت وما بتخرجوش لوحده ابدا لبره عشان تضمن ان هو يبقى معاها طول الوقت ويفضل عايش وما يحصلوش حاجه. ومن هنا بقى القصه بدات تاخد الجانب الخرافي بتاعها. يعني مثلا بيقولك ان في الوقت ده تمساح جه من بحيره في مصر وفضل عايم لحد ما راح سوريا، بس عشان يروح يقتل البطل بالاسم. وبالنسبة للمساحة على فكرة مساحة نهر النيل كانت أوسع من كده وكان ليه فروع أكتر من كده، يعني هو كان مثلا ممكن يكمل فرع مثلا لحد البحر المتوسط، والبحر المتوسط يروح سوريا يعني. الخرافي مش هنا، الخرافي ان التمساح ذات نفسه واخد نفسه ورايح للبطل بالاسم عشان يقتله. المهم التمساح ده عام من مصر لسوريا عشان عايز ياكل البطل. فقام تصداله مخلوق اسمه عفريت المية او ملاك المية، وقعد يتحارب مع التمساح ده لمدة شهرين كاملين بس عشان ما يلمسش البطل وعشان ما يجيش جنبه. يعني كده يعتبر خلصنا من اول حاجة ممكن تقتله اللي هي التمساح. دلوقتي جه الدور على الحية. كان في ليلة من الليالي البطل والبطلة قاعدين في بيتهم عادي جدا ومبسوطين سوا، لكن في نص السهرة فجأة البطل وقف كده وقام قايل لها انا مش قادر، السهرة بتاعتي وقفت لحد هنا، انا كابس عليا النوم ولازم اروح انام. وفعلا راح نام ومراته فضلت قاعدة جنبه تحرسه. ومن ضمن القعدة دي كان في كاسين، كاس بيرة وكاس حاجة تانية برضو مسكرة. فقامت الحية خرجت من جحرها لقيت الكاسات دي، والبطلة قاعدة على الكرسي جنب السرير بتاع البطل بتحرسه. فقامت الحية شربت من الكاسات دي اللي هي كانت محطوطة لحد ما سكرت، وقامت الحية مقلوبة على ظهرها عشان تنام. هنا بقى لحظتها البطلة وقامت قطع راسها ومصحية جوزها على طول. بص الحية كانت هتقتلك بس الحمد لله لحقتها، انت لازم تروح تقدم قربان لراعه وتشكره اني لحقتك قبل ما الحية تقتلك. وفعلا قعد يقدم قرابين للمعبود راعه كل يوم شكرا ليه ان مراته لحقته من الحية قبل ما تيجي تقتله. المهم بعد ما حكاية الحية دي خلاص اتنست بعد كام يوم والحياة كانت رجعت لطبيعتها تاني، خرج البطل مع كلبه يتمشوا في المنطقة من غير ما يروحوا بعيد. وفجأة وهو بيتمشى مع الكلب في أمان الله لقى الكلب زاغ منه فجأة وطلع يجري، راح قعد يدور عليه لحد ما لقي نفسه عند البحيرة اللي بيتخانق فيها التمساح مع عفريت المية ده. ولقاهم عمالين يتخانقوا ويتعاركوا، لكن التمساح فجأة وقف العركة وقام قايل له ثانية واحدة، وقام مرحب بالبطل وحكى له إن هو جاي أصلا من مصر عشانه عشان ياكله.
وقال له ان هو هيعاركه، لكن بس يخلص عراكه مع عفريت المية. وهنا البطل فضل متحاصر بين كلبه اللي هو ممكن القدر يكتب له ان هو يتقتل على ايديه، او التمساح اللي جاي اصلا من مصر عشان يقتله. وكمان للأسف البردية اتكسرت من هنا والنهاية مفقودة بتاعتها. لكن انتوا ايه رأيكم؟ هل في قوة هتأثر على الكلب وتخليه يقتل صاحبه اللي مربيه من هو صغير؟ ولا التمساح هو اللي هيقتله؟ ولا عفريت المية ده هيقتل التمساح والتمساح مش هيلحقه أصلا؟ ولا البطلة هتيجي تلحقه أصلا وتنقذه؟ الثابت في الحوار ده هو ان الامير هيموت، لكن هيموت امتى الله اعلم. المهم اكتبوا في التعليقات تحت توقعكم البطل هيموت ازاي، وهل البطلة هتلحقه ولا لأ، وهل لو لحقته البطل والبطلة هيكملوا مع بعض، ولا ابوه هيبعت له بردية يقول له ارجع البلد عشان خلاص بموت وورث العرش والكلام ده. المهم القصة خلصت لحد هنا. يا ريت لو عجبتكم تضغطوا لايك وتشاركوها مع اصحابكم اللي بيحبوا القصص وبيحبوا الآثار المصرية، لان ده فعلا بيساعد الفيديو ان هو ينتشر. واعملوا لايك، ولو عايزين تشوفوا محتوى اكتر من ده يا ريت تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد. متشكرة جدا ليكم انتوا سمعتوا لحد هنا، وشكرا ليكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نشوفكم في حلقة جديدة بإذن الله.